الله، إيه البيت الحلو اللي على الشجرة اللي هناك ده؟ اما اطلع كده اشوف فيه ايه. ده بيت واسع وجميل قوي من جوه هنا. انا جات لي فكره جميله، لما اكون عاوز استخبى من اي حد واضحك عليه هاجي استخبى هنا، واكيد محدش هيعرف خالص ان انا هنا. هي هي. وكمان هبقى اجي هنا في الاجازه، اقعد بقى العب، ممكن كمان اجيب اصحابي، بس انا مش هقول لهم دلوقتي علشان اضحك عليهم واخوفهم واستخبى منهم هنا في البيت ده على الشجره. يا أردون، الظهر كده أنا نسيت الكتب بتاعتي في البيت. أنا هروح أجيبها بسرعة وأجي، علشان خاطر الدرس مش هينفع أكيد أخده من غير ما تكون الكتب معايا. استناني هنا، هي دقيقة واحدة. ماشي يا سيمبا، هستناك بس ما تتاخرش. حاضر حاضر. اما اعمل بقى في سيمبا المقلب اللي انا قلت عليه واطلع استخبى في البيت اللي بتاع الشجره دوت، واكيد هيقعد يدور عليا ومش هيلاقيني. يا أردون، أنت رحت فين يا أردون؟ أنت شكلك كده ما سمعتش كلامي ورحت الدرس وما استنتنيش. ماشي ماشي، أنا هروح أنا بقى. استنى عندك اللي واقف هناك. مين اللي بينادى عليا؟ أنت مين؟ انا واحد صاحبك. واحد صاحبي مين؟ أنا ماليش صحاب هنا. لا افتكر يا سيمبا. اه صاحبي أردون، بس هو قال هيستناني وشكله راح الدرس لما لقاني اتأخرت، مع اني ما اتأخرتش. طيب بص قدامك يا سيمبا. ابص قدامي ليه؟ بص قدامك بس. حاضر حاضر، هبص قدامي اهوت. هيه. أردون، اقسى عليك يا أردون، كده تخضني. اقسى عليك اقسى عليك. ايه يا سيمبا، في انا كنت بهزر معاك، ده انا اكتشفت اكتشاف فظيع جدا. شايف بيت الشجره اللي فوق ده؟ انا كنت مستخبي فيه. ايه. انا زعلان منك قوي يا أردون عشان انت خضتني. ما تزعلش يا سيمبا، انا عندي فكرة، تيجي انا وانت نطلع نقعد في بيت الشجرة ده، واي حد معدي من هنا نخوفه. لا لا يا أردون، حرام علينا. شفت انت خوفتني، انا اترعبت. مش عايزين نرعب الناس معانا. استنى بس انت يا سيمبا كده، اهدى بس كده، وما مش هنرعب الناس ولا حاجة، ده احنا كده كده بنلعب وبنهزر معاهم. بس تعالى نطلع يلا دلوقتي ونقف فوق في بيت الشجرة، واللي هيعدي على طول نخوفه زي ما انا عملت معاك. تعالى يا سيمبا تعالى. كده بس يا أردون؟ طيب ماشي، هاجي معاك. يا ترى مين اللي معدي دلوقتي؟ يا ترى مين؟ مين دي؟ زرافة. وطي صوتك بقى لحد ما نشوف احنا هنخوفها ازاي. استنى عندك يا زرافة. ايه ده؟ مين اللي بينادى عليا كده؟ الصوت ده جاي منين؟ انا بقولك استنى عندك يا زرافة. انا واقفة اهو، انا ما اتحركتش من مكاني. انت مين يا اللي بتنادى عليا؟ انا خايفة قوي قوي. اقولك على حاجة، احنا ناس انت تعرفيهم كويس. ناس مين؟ انا ما اعرفش ناس اشرار زيكم كده. احنا مش اشرار يا زرافة، احنا ناس مش اشرار. لا انتوا بتتكلموا كده ليه؟ اكيد انتم اشرار، اكيد انتم اشرار. طيب بص قدامك كده يا زرافة. بصيت اهوت، بصيت. هيه. مين؟ سيمبا واردون، اقصى عليكم كده تخوفوني وترعبوني وانا ماشيه في الشارع. ما تزعليش يا زرافة، احنا كنا بنهزر معاكي، ده احنا كنا قاعدين فوق في بيت الشجرة ده، لما بنشوف حد من صحابنا بنهزر معاه ونعمل اللي احنا مستخبين منه. لا كده غلط، انا كنت خايفة بجد، حرام عليكم. طب ما تيجي معانا نقف فوق برضو على بيت الشجرة، ولما نشوف حد جاي نخوفه زي ما انا ما عملت كده مع سيمبا وقلت له. لا انا عمري ما هشترك في حاجة زي كده ابدا. استني بس يا زرافة، انت رايحة فين؟ استني بس. شفت يا أردون، انا زرافة مشيت اهي زعلانة مننا. طب نعمل ايه دلوقتي؟ عادي سيبك منها يا سيمبا، هي تعمل ايه يعني؟ تعالى خلينا واقفين لحد ما نشوف مين اللي هيعدي تاني من هنا. ازيك يا زرافة، عاملة ايه؟ اهلا يا فلفول، ازيك؟ مالك يا زرافة، في حد مزعلك ولا ايه؟ شفت اصحابك عملوا فيا ايه يا فلفول؟ سيمبا واردون استخبوا في البيت بتاع الشجرة وخوفوني وانا ماشية ورعبوني، وكمان اردون قال لي تعالي خليكي معانا عشان نخوف الناس، بس انا مرضتش ومشيت. بيخوفوا الناس؟ ينفع اللي هم عملوه دوت؟ طيب ما تقوليش لاي حد تاني على الموضوع ده، وانا لازم افكر في خطة عشان اخليهم ما يعملوش كده تاني ابدا. خطة ايه يا فلفول؟ مالكيش دعوة انت يا زرافة، انت استنيني واستخبي في اي حتة وانا هروح وهتشوف انا هعمل ايه كويس. شوف مين يا سيمبا اللي جاي ده؟ فلفول صاحبنا، يلا بقى نعمل زي ما بنعمل كل مرة مع اي حد معدي، يلا. استنى عندك يا اللي جاي هناك. ايه ده؟ مين ده اللي بينادى عليا؟
احنا مش لازم تعرف احنا مين. انتوا بقى ناس اشرار. طيب ماشي، انا عايزكم في خطة حلوة كده. ايه ده، هو بيتكلم كده ليه؟ خطة ايه دي يا ترى يا اردون اللي عاوز يعملها؟ بصوا، طالما انتوا ناس اشرار، انا بقى كنت عاوزكم تضربوا 2 من صحابي كده علشان مضايقني. ايه ده؟ 2 من صحابك؟ مين اصحابك دول؟ سيمبا واردون مضايقني كده وعايز حد يضربهم، وقلت بقى اكيد انتوا هتساعدوني. اخصى عليك يا فلفول، انت عايز تضربنا؟ انتوا سيمبا واردون بقى اللي بتخوفوا الناس وهما معديين. شفت برضه انا ضحكت عليكم ازاي وخوفتكم زي ما انتوا خوفتوا غزالة وزرافة وكل اصحابكم اللي عدوا من هنا. انا ما كانش قصدي اعمل كده خالص والله يا فلفول، هو اردون اللي قال لي تعالى نخوف الناس، دي حاجة ممتعة خالص خالص. لا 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 يا سيمبا، طالما انت اشتركت معاه في حاجة زي كده تبقى زيه. انا قلت لزرافة لما جيت قالت لي انا هعمل خطة واكشفهم، تعالي يا زرافة اطلعي. برافو عليك يا فلفول اللي انت كشفتهم. انت اللي قلتله يا زرافة؟ ايوه انا اللي قلتله، علشان اللي انتوا عملتوه ده اصلا حاجه مش كويسه، وهو قال لي على الخطه بس ما قاليش هي ايه بالظبط، وطلع فلفول ذكي جدا وكشفكم كلكم. احنا اسفين يا زرافة جدا جدا، انا اسف. وانا كمان اسف بصراحه، انا ما كانش قصدي اعمل ده كله يعني، انا كنت بس بهزر يعني. خلاص خلاص، احنا قبلنا اعتذاركم، بس ما عندوش تعملوا كده تاني. لا دي خلاص اخر مرة، وانتوا يا اصحابي كمان اوعوا تعملوا كده في اصحابكم، واستنوا حدوتة جديدة من حواديت بطة ودودو. مع السلامة.